السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لي زامي تاعنا لي زابوني كاع اللي راهم يديروا لنا لي جيم ولا راهم يابوني في القناة تاع اليوتيوب ولا سوا في لاباج تاع قناة اليوتيوب مرداس ميتي سيرفيس ولا فيسبوك مرداس محمد لندن ولا في القناة تاعنا مرداس ديزات. اليوم جينا لكم ببرنامج جديد ومقاطعة جديدة في الهجرة إلى كندا من حلقات الهجرة إلى كندا. اليوم نروحوا مقاطعة كيوباك. مقاطعة كيوباك هذه اللي يحبوها الجزائريين بزاف، اللي تقع فيها مدينة مونتريال. مدينة مونتريال الجميلة اللي سعفني الحظ وزرتها زوج مرات. زرتها زوج مرات. هذا البرنامج اللي هو برنامج اميرا اريبا. من قبل كان عندهم برنامج اسمه مون بروجي كيباك. هذاك مون بروجي كيباك كان يعتمد على لو برومي اريفي لو برومي سيرفي. تسمى اللي حط الاول يدوه. كانوا يدوا 5000 وقيلا يفتحوا خطره في العام ولا يدوا 5000 يدوا 8000 صا ديبو شحال يدموندي وشحال يدير الاخر. شحال الاخر لي برومي سيرفي في ومن بعد الكنديين شافوا باللي بهذه الطريقه شغل ما داوش الناس المؤهله. صح المؤهله كاين ناس عباد مؤهلين خير من هذوك اللي داوهم، بصح ما صحت لهمش لا. واش داروا؟ داروا نوتر سيستيم اللي يسموه اريما او منصه اريما. هذا السيستم يعتمد على طريقه سيستم دو سيليكسيون. تسمى واش داروا مجموعه من النقاط وكل نقطه عندها البوان تاعها شحال، وتجمع انت تقوم انت تجمع النقاط. ومن بعد كي تجمع النقاط لازم تحصل على كيما العازب يتحصل على 50 نقطة من 103، والمتزوج لازم يتحصل على 109 نقاط من 103 على 103 على 103. المهم حنايا في هذا الفيديو راح نشوفوا شروط التسجيل في هذا شروط التسجيل في هذا البرنامج. شروط التسجيل في هذا البرنامج، كيفية الاختيار او النقاط اللي يعتمدوا عليها باش تشوف انت شحال عندك لي بوان، شحال عندك الجدول هذاك، وكيفية التسجيل. وفي الاخير نشوفوا الى كان عندك الحظ وسيليكسيوناوك، اذا كان عندك الحظ وسيليكسيوناوك لي فري اللي راح تخلصهم في هذا البرنامج. اللي فري راح تخلصهم باش تكمل لا بروسيدور تاعك وتحصل على الاقامه الدائمه في مدينه كيوباك، وان شاء الله تكون من المحظوظين. السلام عليكم ورحمة الله. لنا عودنا لكم. أول حاجة نقدر نشوف المعايير التي يستعملها التي يتبعها هذا البرنامج، أو الشروط الذي يتبعها هذا البرنامج لاختيار المهاجرين الجدد وفق معايير آه، حيث أن هذا البرنامج يختار المهاجرين الجدد وفق عدة معايير. وفق عدة معايير ويتم نقراو كما نقرا نشوفوا هنايا في هذا السلام عليكم ورحمة الله. رانا عودنا لكم في الشروط الذي يتخذها هذا البرنامج أريما، الذي هو مخصص فقط لمقاطعة كيوباك. هذا البرنامج أريما مخصص للمهاجرين، الخاص بمقاطعة كيوباك، حيث يتبع هذا البرنامج عدة معايير آه، لاختيار آه، المهاجرين الجدد وفق معايير، ويتم ترتيبهم هذه المعايير كما يلي. أو في الدرجة الأولى العمال الأجانب المؤقتين العاملين في الكوباك. الدرجة الثانية الطلاب الأجانب الذين حصلوا على دبلوم في الكيباك. الدرجة الثالثة المهاجرين المحتملين من بقية أنحاء العالم الذين لديهم عرض عمل في الكيباك مصادق عليه. والدرجة الرابعة والأخيرة المهاجرين من بقية العالم الذين ليس لديهم عقد عمل في الكيباك. يعني صافيك عندنا 4 معايير. عندنا مع العمال المؤقتين اللي راهم يخدموا في الكيباك. العمال هما سي البريوريتير. العمال اللي راهم في الكيباك. دوزيام بريوريتي سي لي زيتيديون اللي عندهم ديبلوم في الكيباك. لي زيتيديون اللي عندهم ديبلوم في الكيباك قراو في الكيباك وداو ديبلوم. والتروازيام سي المهاجرين المحتملين اللي عندهم دي زوفر دومبلوا، اللي عندهم دي زانفيتاسيون من الكيباك، تاع عروض عمل من الكيباك. والتروازيام باقي المهاجرين المحتملين من بقية العالم اللي ما عندهم حتى اوفر دومبلوا، ما عندهم والو. هذو هما المعايير اللي راهم يدو عليها، اللي راهم
اللي راهم يرتبوا بهم الآخر. أو من بعض الشروط الذي يعتمدها هذا النظام هو عندك المستوى التعليمي بالدرجة الأولى والشهادات المحصلة عليها. الشروط لازم تكون عندك مستوى تعليمي باك فما فوق ودبلوم جامعي. الخبرة لازم تكون عندك خبرة المهنية ليكسبيريونس وعدد سنوات الخبرة. عندك السن مليح، معرفة الفرنسية والإنجليزية، إقامة في الكيباك، أو عندك علاقات، أو عندك أو عندك عائلة في الكيباك أو أصدقاء في الكيباك، أو زرت الكيباك من قبل. هذو كاع، هذه الشروط هذو كاع يزيدوا لك في الحظوظ تاعك باش هذو الشروط كاع يزيدوا لك في الحظوظ تاعك باش تعاود تطلع الكيباك أو الكيباك. وبالتالي وبالتالي الحصول على عرض عمل من الكيباك اوفر دومبوا كما قلنا قبيله. بالنسبه لزوجتك ونفس الى متزوج، آه، الى متزوج وعندك اطفال يساعدوك باش توي ان بريوريتير في هذا المنصه. وعندك الاكتفاء، ذا يقول لك باللي عندك لا كاباسيتي باش تعيش 3 موا بدراهمك في الكيباك، وعندك لي كاباسيتي باش تعيش 3 موا في الكيباك، عندك لي كاباسيتي باش تعيش 3 موا في في الكيباك. هذو هما الشروط اللي تشوفهم فيك، اللي شفتهم فيك. تروح تزيد نعرض لك نوريكم واحد الطابلو اللي فيه لي نوت، اللي فيه لي بوين بلي نوت بلي بوين تاعهم. ثم تقدر تعرف شحال عندك لي نوت، ومن ثم تبدا تسجل، ومن ثم تبدا تسجل. هاوليك الجدول اللي قلت لكم عليه، اللي تقدر الاخر مقسم الى عده اقسام، عندك لا فورماسيون اللي فيها نيفو سكولاريتي والدومين دو فورماسيون. ها تجي تشوف هنايا سكوندير جينيرال، عندك عليها 2 بوين. عندك سكوندير جينيرال، وعندك سكوندير بروفيسيونيل، عندك عليها 2 بوين. عندك بري سكوندير جينيرال بلوس 2 زاني تسمى باك بلوس 2، عندك 6 بوين. عندك بري سوا اكزيكتاو تحسب من آلة تكنيك، تكون حاجات تكنيك بو عندك 6 بوين، عندك 4 بوين. عندك تلحق لك حتى يونيفرسيتير تروازيام سيكل، اللي نورمالمون هي الدكتوراه. يونيفرسيتير تروازيام سيكل اللي نورمالمون هي الدكتوراه. بريمي سيكل وقيلا باك بلوس 4، دوزيام سيكل سي الماستر، الماجستير، تروازيام سيكل سي لو دكتوراه. عندك حتى ال 14 بوين. صافي كل واحد شحال الاخر تاعو. اللي عندك فورماسيون بروفيسيونال ولا عندك من زيرو دو سيس ناف، سا ديبو شحال يعطوك على حساب لا فورماسيون تاعك. حتى ليكيفالون كيباك دو ليكيفالون، حتى كي تبع الدبلوم تاعك يشوفوا ليكيفالون تاعك، ليكيفالون تاع الدبلوم تاعك هذاك دو فورماسيون. هما ينقطوا لك عليه، باسكو شاك فورماسيون سودور ولا مينويزيي ولا مينويزيي الومنيوم اكسيتيرا اكسيتيرا. هما اللي يشوفوا شحال يقدروا يعطوا لك. الوغ دو l'expérience بروفيسيونال، عندك موان دو 6 موا عندك 0 بوان. عندك دو 6 موا جوسكا 11 موا، عندك من 6 موا حتى جوسكا 11 موا عندك 4 بوان. من 12 موا حتى ل 23 موا عندك 4 بوان. من 24 موا حتى ل 35 موا عندك 6 بوان. من 35 موا حتى ل 47 موا عندك 6 بوان. من بلوس دو 48 موا عندك 8 بوان. هذو كاع لي بوان اللي الاخر تاعك. اللاج يمدو عليه. هاو اللاج عندك شوف 18 موا تاع 35 ans، من 18 ans تاع 35 ans عندك 16. 36 ans عندك 14. هي بيان سور كل ما تكون كبير كل ما ينقصوا لك لي بوان، وماذا بهم موان دو موان دو 36 ans، موان دو 36 ans. صافيك عندك حتى ل 16 بوان. تقل من 36 عندك حتى ل 16 بوان، 36 37 اكسيتيرا اكسيتيرا. 43 اون بلوس عندك 0 بوان، تسمى قول 43 ما يسحقوكش. هذا هو الطابلو الاخر. وعندك لي لونغ كاين عندك لي لونغ بروفيسيونال
اورال شحال عندك، ما عندك من زيرو تاخذ اكزاكتومون لي بوان اكزاكت هذو كاع هذا هو الطابلو. نتايا شد الاخر، تشد الطابلو واعرف الى عندك 30 سيزون دير 14، الى عندك ليكسبيريونس لا اكسيتيرا اكسيتيرا اكسيتيرا. مع الاخر مع الاخر لازم تلقى سيليباتير، لازم يلقى بلوس لازم يلقى سيليباتير، لازم يلقى بلوس دو 50 بلوس دو 50 بوان. هما هذوك بلوس دو 50 هما هو الماكس، الماكس تاعهم كاع زعما كي تدير الماكس عندك 103، كي تدير الماكس عندك 103 هما. ولازم تلقى لازم سكيليباتير لازم يلقى فوق 50 بوان، فوق 50 بوان بعد هما الاخر كاين اللي يلقى 50، كاين اللي يلقى 51، كاين اللي يلقى 52، كاين اللي وكل ما طلع في لي نوت كل ما مليح. والماريي الماريي باسكو يحسبوا له المدام ويحسبوا له لي زونفون يلقى 50 بوان، يلقى لازم 59 بوان سور 103. هذا هو الطابلو، هذا هو الطابلو. واللي حاب الاخر نبعثه له يا با بروبليم، يبعث لي في الخاص ولا يبعث لي في الاخر نبعثه له يا با بروبليم. يشوف لي بوين تاعو ولا يشوف لي بوين تاعو يشوف لي بوين تاعو ويحسب الى يقدر الى راهو اكسبتابل ولا ماهوش اكسبتابل في الكيباك. دوكا نروحو كيفية التسجيل في في اريبا، كيفية التسجيل في منصة نروحو لجوجل كروم نكتبو اريما، اريما اول الاخر ندخل جنا الموقع تاعها. هاوليك السيت تاع اريما، هاوليك السيت اريما. نروحو لهنايا اكسيدي اريما، تخرج لك لاباج، دي فوا تخرج لك لاباج هذه ودي فوا تخرج لك واحد الاخر راجل اللي راه تشارجي لك تقول لك راك فلاش، راك فلاشون فيرتويال و فلا شومبر داتونت وتسنى تسنى حتى تقول لك سي فوتر تور، حتى تقول لك سي فوتر، تقول لك سي فوتر تور. نروحو لهنايا اوتيليزي لي سيرفيس اون لين فوقانيه والاخرى باش تسويفي. الوغ سويفي لو سيرفيس اون لين. فوالا دير هنايا كريي ان كونت، كريي ان كونت واش دير تكريي ان كونت. الوغ نكريو بمرداس 82@yahoo.fr. مود باس، الوغ مود باس يقول لك لازم كيما يقول لك لازم ماجيسكول والنيميرو avec un caractère spécial. Exactement, confirmé. Avec un caractère spécial. M'inscris. Et d'accord. Alors, demander un code de vérification. Bon, demander un code de vérification. يبعث لك un code de vérification للميل تاعك. نستناو الكود دو فيريفيكاسيون. راح نشوفو الكود الى الحق في الميل تاعنا. كود دو فيريفيكاسيون نورمالمون ديميغراسيون، هذا هو الكود دو فيريفيكاسيون. الو 66 81 11 اش فيهم معايا 66 81 11 66 81 11 valider le code enregistrer m'inscrire. Normalement c'est bon, normalement c'est bon. والله والله واش يقول لك هنا je suis une personne intéressée à émigrer au Québec. voilà تكليكي je suis une personne bien sûr الا ماشي نتايا لا. واش دير هنايا j'ai lu et accepté les conditions d'utilisation profil annoncées dessus. Alors j'ai accepté.
et j'accepte les conditions d'utilisation générale. Accepter. Voilà, suivant. دركا تبدا تعمر. هنايا تبدا تعمر. الو نون دو فامي مرداس. هنا تبدا تعمر بعد هنايا تبدا تعمر لي كوردوني تاوعك سويفون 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 سويفون. بون نكملو لكم هذه. اوكا نون دو فامي دون با داس محمد. الو ساكت بيان سور ماسكولين. date de naissance 1922. Alors 11 13 13 اصبر شوف. 13 اكزاكتومون اكزاكتومون. تبعوا عليكم غير تبعوا. بون خرجت لي لافيل تاع لندن ماشي لافيل تاع لندن. الو في دو نيسونس تينيا. في دو نيسونس تينيا. ومن بعد ماشي روياموني الجيريا. الجيريا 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 الجيري الجيريا مادس 82. لو شامون كي نورمالمون سويفون. والله وتبدا تعمر تكمل واش تعمر ادريس ما تعمر لادريس تاعك لا لين تاعك فيل كود بوستال ايدونتيفي نيميرو دو تيليفون. اصبروا نعاودو نكملو نعمرو لكم باش تعرفوا مليح. باش نلحقكم وين 24 24 rue colonel Bougram. Oui. Bougram. ثانية. alors بومرداس. بومرداس. ارجي بومرداس 35 بومرداس. بومرداس اكسترا اكسترا. تليفون موبيل. indicatif international. alors 00 213. alors 550 2 72 37. alors تليفون ماشي تعيطوا لي فيها. مدة تعيطوا ولا. alors تليفون دو طرافاي ما كان له ما كان له. واش نديرو هنايا كرياسيون مون بروفيل. هنا يكري لك البروفيل تاعك. نشوفو واش قالك واش قالك. الو بروفيل كومبليتي افيك. الو كيتي كيتي دوكا نعاودو ندخلو هنايا اكسيتيرا. الو سو كونيكتي. والله دوكا كريت البروفيل تاعك في عريمة. دوكا يدخل لك في الصح. هذاك باش تكري البروفيل تاعك. شارجمون دي دوني. والله دوكا واش يقولك vous avez aucun dossier en ligne dans ARIMA. alors حنا نديرو كريي ان نوفو دوسي. مي دوسي
mes documents, mes contacts, créer un nouveau dossier. Ah, et voilà, on va créer un nouveau dossier. Alors, sélectionnez le type de dossier à créer. Déclaration d'intérêt. Ah, et voilà, créer. كاين غير هذيك. اكسيتيرا. هنا هو بيت القصيد. كي تلحق لهنايا، هذا الفورميلير هو الصح كاع في لا دوموند تاعك. هذا هو الصح تاعك في لا دوموند تاع لونجيستيوم. انا ندير لكم الاولى برك، بصح نتوما روحوا بالعقل بالعقل بالعقل. عمرو كل وحده بالعقل ياك. عمرو كل وحده بالعقل. تكليكي هنايا. اي والله. هايلك شاك وحده تفتح وعمرها. تعمرها ايدونتيفيي مرداس لاخر ثنية ماسكولا راهي معمرة بيرميت لاخر اكزيتيرا اكزيتيرا. عمرها. كي تعمرها واش دير؟ شاك وحدة تعمرها واش تروح دير؟ تروح دير افيشي اونجيستري. تخرج لك هنايا اونجيستري. كي تكمل تعمر لك تخرج لك كيما هنايا كوردوني. انا كوردوني راني معمرها. كوردوني راني معمرها. هاي خرجت لي اها اصبر تشوفوا راهي كوردوني. هذا زعما نبدلو فيها عفسة. اصبر تشوف نبدلو فيها عفسة. assurez-vous que les informations exactement. نبدلو فيها عفسة. زعما هنايا ولا وين ما حبيتش بدلنا. نديرو نيميرو واحد اخر زعما. لا ما حبيتش بدلنا. المهم نتوما كي تعمرو تخرج لكم هذه الاخر اونجيستري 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 اونجيستري. كي تونجيستريهم كاع الاخرين تاوعك ويولوا كاع فال هكذا. يولوا كاع فال هكذا. واش دير نتايا؟ هنايا تروح دير ديبوزي. هنا دير ديبوزي. بون هنا ما تخرجليش باسكو ما خرجتليش. هنا خرجوا لي كاع ماشي الاخر. لازم حتى تخرج لك كاع. لازم حتى تخرج لك كاع فار. لازم حتى تخرج لك كاع فار. ومن بعد كي تخرج لك كاع فار. كي تخرج لك كاع فار عرف بلي سي بون. هاي مشات لك. ومن بعد تسنى لا دات. من بعد ثم تسنى تسنى لا دات تاعك. ثم يبعثوا لك ورقه. كي تريتيو الدوسي تاعك يبعثوا لك ورقه ويقول لك فوزات اكتوالمون اكتيفيتي في الاخر. يعطوا لك 90 جور. يعطوا لك 90 يوم. فهذوك 90 يوم واش دير؟ فهذوك 90 يوم واش دير؟ هذوك 90 يوم باش تدفع لهم لا بابراس اللي عمرت بها هذه لي كوردوني. تبعثهم لا بابراس باسبور تاعك فوتوكوبي تاع باسبور تاعك باسبور تاع المراه تاعك. تسكانيهم كاع. تسكانيهم كاع وتبعث لهم. كي تريتيهم يلقاوهم المعلومات اللي قدمتها مع المعلومات اللي الاخر يلقاوهم كيف كيف. يلقاوهم كيف كيف. واش يديروك؟ يبعثوا لك لا سي اس كيو. لا سي اس كيو سيرتيفيكا داكسيبتاسيون سيتويانتي كنديان. لا سي اس كيو سي سيرتيفيكا داكسيبتاسيون سيتويانتي كندا. بهذيك تروح تدفع الفيزا وهذيك بكري كانوا يبعثوها بالكوريي. دوكا خلاص تمبريميها من الميل. يبعثوها لك بار ميل وتمبريميها ومبروك عليك. ثم ومن بعد تبدا لا بروسيدور. من بعد لازم تخلص باسكو كي تخلص عندك لو 1er جوان لو 1er جونفي 2020 هذا داروا ميزاجور تاع الاخر. لانتيريسي لو دوموندور الاول يخلص 812 دولار كنديان. 812 دولار كنديان. لي كومبانيو تاعو اللي عنده المدام تخلص 174 دولار كنديان. ولي زونفو شاك انفو يخلص 174 دولار كنديان. كي تقام لك بالورو تقام لك كي دير لا كونفرساسيون بالورو تقام لك واحد 800 زعما عندك. زعما نتايا عندك انت ومرتك وعندك ان اونفون. زعما انت ومرتك وعندك ان اونفون تقام لك واحد تقام لك واحد 1300 دولار كنديان. صافي تقام لك واحد 800 اورو هكذاك. تقام لك واحد 800 اورو.
هذا وش فيها منصة آريما. وإن شاء الله نكونوا فدناكم في عفايس القليل اللي نعرفهم. حنا الحاجة القليلة اللي أنا نعرفوها رانا نمدوها. وهذه ما نسحقوا لا جزاء ولا شكر، نسحقوا باش الناس تستفاد، والناس تتعلم. واللي يحب يسقسي عفسه رانا هنا اتو مومون، يبعث اتو مومون، جامي رجعنا واحد. ونتمنى وفي حياتنا ما نرجعوا حتى واحد ان شاء الله. نتوما برك ابونيو في لاشين يوتيوب وعاونونا باش نزيدو نمدو عفايس، باش نزيدو نمدو عفايس واحد اخرين. ويعطيكم الصحة والسلام ورحمة الله وبركاته.